It's لمسة play time. لمسة. مرحبا، كيف حالكم؟ بدكم تلعبوا game على الموسيقى؟ في لعبة أنا بحبها كتير اسمها أسمع صوتا في قاعة الموسيقية. أسمع صوتا في قاعة الموسيقى. أنا شوي مريض اليوم بس قربت الطيب. أسمع صوتا في قاعة الموسيقى. تجول في القاعة لتتعرف على الآلات الموسيقية. اضغط على الآلة لسماع صوتها. قائد الفرقة الموسيقية. هلا في شيء funny. والله طبول. طبلة. عود. عود هاي. بيانو. بيانو. جيتار. مزمار. جوري. كمان. آدم. الفرقة الموسيقية. اضغط على الآلة لتنضم إلى الفرقة. هلا حنعمل هاي. اختبر نفسك. أي هذه الآلات تصدر هذا الصوت؟ بتعرفوا ايش هذا؟ قولي قولي ايش؟ أين؟ هذا؟ هذا؟ هذا. صحيح. أي هذه الآلات تصدر هذا الصوت؟ الطبلة؟ حاول من جديد. ولا الجيتار؟ حاول من جديد. العود؟ صحيح. آها، عرفت. أي هذه الآلات تصدر هذا الصوت؟ صحيح. البيانو. بتعرفوا البيانو؟ أنا بتعلم عليه. إن شاء الله بورجيكم كيف تسمعوا وكيف تلعبوا. بس أنا بعرف جوري هي بتعرف تلعب بيانو، أنا وهي. أي هذه الآلات تصدر هذا الصوت؟ الجيتار؟ كلا. ولا العود؟ كلا. ولا لقد أنهيت الكمان. قائد الفرقة الموسيقية. أهو. هلا حورجيكم كيف نعزف على البيانو وإيش تعلمت على البيانو. أعزف على الجيتار بس حأتعلم. وانتو كمان. من إيش بدكم تتعلموا؟